الفنان إبراهيم الشامي آخر أعماله المسرحية كانت مسرحية دماء على ستار الكعبة، واللي كتبها الشاعر الكبير فاروق جويدة، وشارك في بطولتها الفنان الكبير يوسف شعبان اللي قام بدور الحجاج بن يوسف الثقفي، والفنانة سميحة أيوب. المسرحية دي يقال إنها المسرحية الوحيدة اللي حضرها الله يرحمه الشيخ الشعراوي، وكان ده للصداقة القوية اللي كانت بتربطه بالفنان إبراهيم الشامي. الغريب ان يوم وفاة الفنان ابراهيم الشامي هو نفس يوم زفاف حفيده، واللي طلب ان هو يدفع تكاليفه بالكامل وقال لهم علشان تفتكروني. وصى انه تطلع الجنازة بتاعته من المسرح القومي، وبالفعل خرجت الجنازة من المسرح القومي وتم الصلاة عليه في مسجد الحسين، وبعد كده تم دفنه. الله يرحمه، ولسه للحديث باقي.